نبداو على بركة الله. القصة ديالنا كتبدا مع روني، وكان خوه فيكرام صغير كيلعب بالطائرة الورقية، وقطع وحدة ديال شي دراري وهما يضربوه. فيكرام كنقول لك بقى فيه الحال ومشى عيط لخو روني. الدراري قالوا ليه عيط عليه، حنا راه ما خايفينش منه. ولكن من جا روني ترى تنقول لك عطاهم العصا كاملين. اجي انت تحقر ليا على خويا، هاك الفقيره تمو. ترى تنقول لك ما عقلش عليهم، اللي جا قدامه كيصفيها ليه. شويه جا الاب ديالو اللي خدام مع البوليس وخداه للدار وعطاه قتله ديال العصا. ترى هادي تنفع هادي الدار. قال لي الاب ديالو واش باغي تصيفطني للحبس مسخوط الوالدين؟ قلت لكم ما تبقاوش تلعبوا مع ولاد الضاويه. المهم حيد الله يسامح الشيخ. الاب ديالو كان كيقول ليه راه خاصك تولي راجل وتقابل خوك فيكرام. من بعد ايام روني وفيكرام جالسين سيدي خالقين لك السعاده في المدرسه. شويه جا عندهم العم ديالهم اللي حتى هو خدام في البوليس. ويلي العمي وانت كي داير ياك ماشي بريك ولا نمشيو نضربوه معاك؟ قال لهم سكتوا واحد شويه، راه واحد العصابه هاجمت المدينه، ومن اللي باكم كان كيدافع على الناس جات فيه قرطاسه. روني سمع قرطاسه ترى برد ليه الماء في الركابي، خداهم عنده للسبيطار وكيبان باللي غادي يودع الحياه. شويه غوط روني وصى على المضعبل ديال خوه، قال لي انت عارفو غنيه والريح اللي جا كيديه. ومن بعد ما وعدوا روني باللي غادي يقابل خوه، الاب ديالهم ودع الحياه. المهم الله يرحمه. ومن بعد روني وخوه ولاو عايشين مع العم ديالهم، وروني كان رد ليه البال بزاف. دازت سنوات، فيكرام وروني كبروا ومريحين كيتفرجوا في واحد الفيلم سينمائي. شويه فيكرام بدا كيبكي وخوه روني كيواسيه. شويه خرج على برا باش يستراح. شويه شاف توسيه قالت ليها كمسح تمشي وحده وجاو 10. فيكرام مع كيدور كيدخل في الزعيم ديال العصابه. قال لي اسمح لي بزاف كاع ما نويت نقيس، ولكن الحياه ما كيتفاهمش، غادي يصليها مع بواحد التصرفيقه. فيكرام مع ناض قال لي انت تضربني اليوم حبيبي جمعوك في الميكاج. شويه هو عيط لخوه روني، الله اكبر امشينا فيها لوالديك. روني قال لي اسمح لينا حيت ما بغاش يكبر الموضوع. ومع بغاو يمشيو روني لاحظ ان خوه مضروب في ودنو، والمضعبل كيحاول يهدنو باش ما يديرش شي كارثه. ولكن روني رجع لعندو وقال لي دخل الحمام بحال خروجو، اليوم غترون هنايا. المهم تهلا فيهم ديال بصح، وقال لهم باقي ما تزادش هذا اللي غيضرب ليا المضعبل. وفي نفس الوقيته سيا عجبها روني وقالت هذا هو الراجل اللي نعول عليه. وروني من بعد طلع للسطح ديال عمو وبدا كيفرق عليا سيدي في البيسي بسو تريسيبس، زعما راه انا هو اللي حاكم الكروه. وعمو ما كانش عاجبو الحال وقال لهم راه المركز اللي خدام فيه طالبين واحد منكم يولي ضابط، وقال لهم ملي الاب ديالكم كان مع البوليس واحد فيكم غيرون بلاصيه. فيكرام قال روني انت اللي غتخدم في هذه الخدمه هذه، اما انا غا مرعود وكنخاف غير من خيالي. روني قال لي انت اللي غادي تمشي، اما انا كافيني دوك البلالات اللي جبتي لي يا حبيبي. فيكرام قال لي ما نقدرش، ولكن روني قنعو في الاخير وقدر ياخذ الوظيفه ديالو وضرب لي الحطه العام سيدي. والنهار الثاني روني غادي يوصل خوه للمركز وهما غاديين في الطريق، كلشي كنقول لكم ولا كيحترموا. والسيد من بعد ما كان مرعود ولا تايق في راسو. ومن بعد دخل فيكرام للمركز لاول مره ليه، وفي نفس الوقت جاو واحد العصابه حرقوا البوليسي اللي في الباب ودخلوا رولوها في المركز كنقول لكم. ومن بعد شويه المضعبل سول الشاف ديالو علاش ما داروا ليهم والو حرقوا البوليسي. قال ليه غا خلي داك الجمل راقد، هذاك الضابط اللي تما واحد النهار رفع عليهم القضيه، ونهار الاخر دازوا على بلجو بالطونوبيل. المضعبل كنقول لكم سمع هذا الشيء هو يعلق عند خوه. روني كان كيخرج عصابو في خنشه ديال الدقيق. فيكرام بدا كيقول ليه راه اليوم جات عندنا واحد العصابه للمركز وراه حرقوا واحد البوليسي كان تمايا. روني قال ليه من ما قربوش ليك ما تقربش ليهم. وفي الجهه الاخرى غادي نشوفوا العصابه وصلهم واحد الميساج من عند الزعيم ديالهم ابو جلال، كان كيقول لهم باللي خاص يصيفطوا ليه العائلات الاخرين. من بعد لحقوا عند ابو جلال كيشدوك العائلات، كيحط الاباء في جهه والاولاد ديالهم في جهه اخرى. شويه لاح السلاح في الارض وقال لهم اختاروا يا تموتوا نتوما يا يموتوا ولادكم. واحد العزوه السلاح وبغى يصفيها لراسو باش يعيش ولده، ولكن السلاح كان خاوي. وهكا اللحيه تاكد بانه مستعد يموت على قبل ولده. وفي نفس الوقت قال ليه اللحيه غادي دي معاك هادي. دوروه بالقنبول وصيفطوه لواحد المدينه. دخل في واحد البلاصه ومن تجمعوا عليه الناس ترى كتسمع ديك بوم فرقع حبهم كاملين. وهنايا عرفنا اللحيه شنو كيدير، كيستغل العائلات باش يوليو ارهابيين. المهم ما علينا. النهار الثاني غنشوفوا سيا والاخت ديالها جايبين واحد السركيله في المدينه، وهنايا روني شاف سيا خدامه كتسنابي مع راسها. وبيني وبينكم قنبوله كيفاش اخي روني يا وراها تسنابيني ما كتحشمش. كنا كنقول لهم زعما انت هو مول العقل.
والله يسمح ليك وصافي. ترى السيد بكثرة ما بقى حل فمو دخل في الموتور ديالهم. روني قال ليها سمحي لي بزاف. من بعد سيا مشات عند الشاف ديال فيكرام، طلبت منه يقلبوا على دوك العائله اللي مخطوفين. قال لها الموستاج ما جاتنا حتى شي شكايه. ردات عليه البنت اللي معاها قالت ليه راه شفتهم كيدخلوهم لواحد المصنع مهجور. خونا في الله باينه باللي خايف من ديك العصابه. وهنا سيا قصحت معاه الهضره وقالت لي باللي هي مؤثره وعندها بزاف ديال المتابعين، وإلا ما ناضوش قلبوا على العائلات غادي تفضحهم كاملين. وهنا الموستاج قال لي اللهم نوض نقلب عليهم ولا نتشوه. الضابط كنقول لكم جمع الكوميساريه كامله وقال لهم خاصنا نضحيو بشي واحد ونصيفطوه عند العصابه. وفي نفس الوقيته بان لهم المرعود ومع قالوها ليه برد ليه الماء في الركابي. مشى للطواليط وصونا لروني باش يلقى ليه شي حل. روني قال ليه طلب منهم تمشي بوحدك وانا غادي نتكلف، ومع قال لهم انا غادي نمشي بوحدي. ترى كلشي بقى مصدوم فيه. المهم طاح الليل وفكرة مشى لذاك المصنع وغادي يشوف العائلات اللي مخطوفين تمايا. العصابه شافت فيكرام دخل عندهم شويه خرج ليه روني قال ليه ما نسمعش حسك. قال لي غندير انا وياك واحد الاتفاق. قال لي من غادي نصفر لك التصفيره الاولى غادي تقطع عليهم الضوء، من غادي نصفر التصفيره الثانيه غادي تعاود تشعلو. صافي فاهمين؟ روني دخل وسطهم صفر الخو غادي يقطع الضوء، وديك الساعه اللي جا قدامه غادي يصفيها ليه. ترى ما كاين غير الكروشيات. شويه روني مشى لعند خوه قال لي هاد المره هادي بلا ما تشعل الضوء، هاد اللقطه اللي غيدوزو في حياتهم هي اخيب لقطه. شويه ما عرف من خرج ليهم روني، واللي جا قدامه كنقول لكم ما غيعقلش عليه. بقى محارب معاهم دقه فيا دقه فيك، وفي الاخير خلى فكرام يعتق العائله اللي تمايا. اش نرجعوا للمقر ديال البوليس. جا الشاف ديالهم وكلشي استقبلوا وقال لهم فين هو البطل فيكرام. قالوا ليه ها هو وغادي يسلم عليه وقال ليه نقدروا نفكروا نزيدوك في الصالير ياك اخويا العزيز. وفي الجهه الاخرى غيكون الرئيس ديال العصابه اللي تسلخات مع الشاف ديالو ابو جلال. شويه صونا ليه واحد من العصابه ديالو قال ليه شي بوليسي هجم على المقر وهرب العائلات كاملين. وفي نفس الوقت المضعبل مريح مع العائله وكيحاولوا يقنعوه باش يتزوج. وشكون هادي اللي غادي يتزوج بها؟ غتكون هي الاخت ديال سيا. فيكرام رفض انه يتزوج، ولكن روني بدا كيقنعو قال ليه راك كبرتي يا العفريت وضروري نفرحوا بيك. شويه فيكرام طلب من روني ولا يمشي يشوف ليه الزوجه ديالو، وفعلا روني مشى ولكن لقى سيا. كان شاف هذيك النهار وعجباتو وهو كعا هنايا حيت كيصحاب هي العروسه اللي قال ليه خو، وحتى هي كعات وما عجبهاش الحال. المهم بقاو مصدومين وبالي روني تلفات ليه المشيه وسيا برد ليها لنا في الركابي. شويه جا عندهم العور اللي شرك لهم السلوكه، شرح لهم باللي هو خو العريس وهي اخت العروسه، وقال لهم خاصهم يتفاهموا ويوجدوا العرس ديال خوتهم. ترى تنقول لك طاروا بالفرحه وروني طالقه تسرح مسكين ما فاهم والو. ما علينا. المهم قضوا الامور ديالهم وداروا العرس وناشطين مع راسهم. هذيك اخويا روني حيد حيد الناس كيتفرجوا. مشاو عند العصابه غيكون الزعيم ديالهم كيهضر لهم على المضعبل. سولهم واش عنده شي واحد في عائلته اللي نقدروا نهددوه به. قالوا لي عنده واحد خو سميتو روني. قال لهم شنو كتسناو دابا يحضر لعندي. العصابه تحركوا بداو كيراقبوه ولكن ما في خبارهمش باللي هو اللي غادي يصفيها ليهم. روني لقى واحد الكلب مضروب في الطريق هزوه بدا كيشير ليهم. العصابه شافوه قالوا هادي دجاجه بكمونه. طلب منهم يوصلوا عند شي بيطاري. الله يا ودي طلع. ومين كانوا غاديين في الطريق جبدوا عليه نماس وقالوا ليه غير تبت حبيبي وخلي الزرع ينبت. من بعد خداو عند الزعيم ديال العصابه ديالهم وروني ضرب راسو خايف ومرعود وقال لهم علاش خاطفيني. الزعيم قال ليه انت ما داير لينا والو ولكن خوك غادي نصفيوها ليه. شويه غادي صوني الفيكرام قال لي انت هربتي الرائين ديالي وانا خطفت لك خوك، دابا يا غادي تجيبهم ليا يا خوك غادي يودع الحياه. خضروني التليفون وضرب راسو كيبكي وقال لي اجي دابا بلا ما تضيع الوقت. المضعبل واخا مرعود فهم اللعبه وقال لهم الزعيم الا ما جاش دابا من هنا ربع ساعه قطعوا ليه سبعه وصيفطوا ليه. من بعد خلاهم وتحرك. روني كنقول لك هنا اكتيفا ليا البطونه الخضراء وما كاين غير هادي تنفع هادي الضر. كنقول لكم ما عندوش مارشاريا. ترى ريب داك لافيرا كامل. ملي وصل خو لقاهم بحال السردين وخدا الشعير ورجع به للكوميساريه. ومن كانوا غاديين في الطريق غادي يلقاو واحد المطايفه وغادي يكون خو هو اللي مدابز. وفيكرام قال ليه سير ضرب الباب على المينوط واش ما بقاش المخزن في البلاد. كنقول لك خونا في الله قال لي هذا راه خوك وما نقدرش نعتقلو. قال لي القانون كيحكم على كل شيء. شويه مشاو ركبوا في الطوموبيل وفي الطريق كنقول لكم روني نقز من الطوموبيل وجرى معاه المجرم. فيكرام جبد السلاح وعطاه للشيباني قال لي هذا هو اللي قتل لك بنتك وانتقم منه دابا.
خونا كنقول لك تيرا فيه شي 4 القرطاسات. من بعد عطى التحيه لفيكرام، وهذا الشيء كامل من الخطه ديال روني وفيكرام. ومن رجعوا للدار كنقول لكم المرعود بدا كيشكي على خوه، قال ليه راه البوليس قدموا لي كاع القضايا. قال ليه روني ما تخافش انا معاك، انت ما عليك غير تصيفط ليا لوكاليزاسيون وانا نجي لعندك. بداو كيدوزوا القضيات وحده بوحده، وفيكرام كيجمعهم ويديهم للمركز. ومع الوقت فيكرام ترقى ولا مفتش وخد الجوائز والميداليات ديالو. والنهار الثاني وصلوا استدعاء من عند الوزير الخارجيه. ملي مشى لعندهم قالوا ليه باللي عرفوا ايبال كيصيفط دوك العائلات لواحد الارهابي في سوريا سميتو ابو جلال. داك الشيء علاش غيحولوه لتما باش يبحث في القضيه. صاحبنا سمع سوريا قال هادي الاخر ليا. المهم زربوا عليه بلا هضره وعطاوه الباسبور وصدروه. وفي الليل روني وصل خوه للمطار وقال لي الا احتاجتي شي حاجه صوني ليا. ومن بعد ايام على السفر ديالو غيكون في لوطيل وكيهضر مع خوه روني في ابيل فيديو. شويه سمع الدقان في الباب، خلى خوه في الخط ودخلوا عنده شي وحدين وبداو كيعطيوه العصا. روني بقى كيشوف داك الشيء ولكن ما قدر يدير والو. واحد من العصابه هز التليفون وقال لهم الا وقعت شي حاجه لخويا غادي نصفها لكم كاملين. قالوا لي اجي حنا راه كنتسناوك. كون عرفتي شنو كيدير كاع ما تقول له حبيبي هاد الهضره. ومور هاد الشيء كامل اللي وقع روني وسيا نزلوا في المطار ديال سوريا. والحاجه الاولى اللي داروا مشاو عند البوليس باش يسولوا على خوه. قال لهم جاي بحث في القضيه ديال ابو جلال ومع جبد هاد السميه هادي كلشي بدا كيشوف فيه. قال ليه الضابط تسنى شي ايام وغادي نشوف واش نقدر نعاونك. وقال ليه من الاحسن لك تخوي هاد المدينه هادي. روني خرج من المركز ولقى واحد خونا تمايا باكستاني. قال ليه انا عارف فين كاين خوك وطلب منه يمشيو معاه. وهما كنقول لكم غاديين في الطريق غيكون تابعهم داك البوليسي. داهم لواحد البلاصه مهجوره تما. خرجوا ليهم صحابو. طلع الشعير داير عصابه وكيجريسي في الناس وجبد عليه الموس وقال ليه غادي تحطوا كاع داكشي اللي عندكم تما. روني ضربوا بواحد المقله ومن دخلنا في الله لقى صحابو مجبدين في الارض. وهنايا بدا كيطلب روني قال لي هادشي كامل كيديروا على قبل خوه المشلول. وروني تعاون معاه ومن كان غادي روني تفكر خوه تشفر ليه البسطام وقال لي واش نقدر نعرف فين نلقاه. قال لي انا غادي نديك لواحد البلاصه. من بعد كنقول لكم داو لديك البلاصه ترى تنقول لك الا دخلتي ليه حبيبي محال تخرج من تما. دخلوا لتما وبداو كيقلبوا على خونا اللي دا البزاطم. لقاو صاحب دعوتهم وجبد لهم كاع البزاطم اللي عنده تما. قال لهم قلبوا تما تقدروا تلقاو. وبالفعل روني لقى البسطام ديال خوه وسولوه من سرقوه. نعت لهم البلاصه. ملي مشاو لقاو لوطيل اللي كان نازل فيه المرعود. الباكستاني قال لهم كانت واحد الفوضى في الشومبر 121. دخلوا للشومبر وروني بدا كيتفكر داكشي اللي طرا تما. سيا لقى التليفون ديال فيكرام. هبط روني ياخدو. قال ليه الشعير ما تقيسوش بيديك حيت فيه البصمات ديال اللي ضرب خوك. الباكستاني هز التليفون بواحد التوب والبوليس وصلوا للوطيل. ولكن روني والباكستاني فلتوا منه. وصلوا عند واحد الهاكر وداك الهاكر اخترق التسجيلات ديال البوليس ولقى مول البصمات. خداو الصوره ديالو بداو كيقلبوا عليه. وصلوا لواحد الحومه وكانوا شي براش كيلعبوا كره. سولوهم عليه بداو كيصفروا. روني هنايا هز راسو وبان ليه صاحب دعوته. مشى لعندو وبدا كيدابز معاه. روني بغى يزرب عليه ولكن لقى خونا هو كنرزقو مكدر. بقاو دقه فيا دقه فيك حتى لواحد اللحظه اللحيه غادي يهرب. وبقى روني تابعو. اللحيه وقف ما بقاش قادر. روني قال لي قول لي فين كاين. وزيدي مع بغى يقول لي فين كاين الاخ ديالو. دخل فيه واحد الرموك شتت ليه راسو. روني بقى مصدوم وبقى فيه الحال بزاف. وهنايا سيا زاد التليفون ديال زيدي وفتحاتو بوجهو وصيفطات الميساج لايبل كتقول ليه فيه اجي للبواط ديال تاج محل باش يتلاقاو معاه تمايا. وفي الجهه الاخرى غيبان المرعود واكل القتله ديال العصا. وجروا ايبل المساعد ديال ابو جلال ورماه مع العائلات اللي مخطوفين. ومن بعد روني وسيا دخلوا للبواط ديال تاج محل. ابو جلال حتى هو كان في البواط وعرف ان زيدي مات. قال ليه القاتل ديال زيدي هو اللي طلب منه يتلاقاو هنايا. جا واحد قال ليه راه البوليس جايين هو يتحرك من البواط. وفي نفس الوقت وصلوا البوليس. ترى تنقول لك ما كاين غير القرطاس. روني بان ليه ايبل وبقى تابعه ولكن لقى راسو شد ابو جلال ولكن ما كيعرفوش بعضياتهم. اجي رجعوا عند البوليس وروني رجع كيقلب وسط الناس. تما وقف عليه الضابط وقال ليه ما تخافش انا جيت على قبل ابو جلال. جابوا ايبل وبقاو كيسولوا على ابو جلال ولكن ما صوروا منه والو. وهنايا ابو جلال خرج ولقى الدنيا عامره بوليس. تما دخل في واحد البركاسه باش يبقى يبان بحال شي متشرد. خرج من البركاسه وداز من حداهم ولكن حتى واحد ما عرفه. من بعد كنقول لكم البوليس هزوا ايبل وشدوا الطريق. وابو جلال غادي يشوفهم وغادي يصيفط لهم الرجال ديالو باش يراقبوهم حيتاش ابو جلال
خايف لا ايبل اعترف لهم بكل شيء. من بعد ريحوا في واحد القهوه وبقى روني كيتعامل مع ايبل بحال اللي كيعرفوا. شويه عطاه الفلوس ركبوا في الطوموبيل وتحركوا، والرجال ديال ابو جلال كانوا مراقبينهم وبقاو كيعاودوا ليه بلي ايبل كيخونو. شنو هو دابا صفيوها ليه. ترى تنقول لك ما رحموش، بدا هو علق وهما كيتيريو عليه. وصل للطوموبيل ديال البوليس، جمعوا روني باش يطلع، وروني قال ليه شفتي كان باغي يصفيها ليك خونا، كنقول لكم الهضره اللي فات ليه. وبدا كيقول لهم باللي ابو جلال داير واحد الخطه ارهابيه من دابا 4 السوايع. وقال روني راه الاخ ديالك كاين عند ابو جلال. خوتنا في الله سمعوا القنبول وتحركوا. ايبل بدا كيوريهم على البلاصه اللي خاطفين فيها العائلات، وقال لهم باللي ديك البلاصه كلها حراس ليل ونهار. وقبل ما يكمل الشرح ديالو لقى روني غبر، وصل للمدخل ديال ابو جلال وبدا كيفرقع فيهم. العربي عاود هاد اللقطه عاود. اي جرين تايزر هذا. ودخل وسطهم عاوتاني وبدا بالركول والكروشيات، صفا لهم كاملين وبارك عليك. انا عييت وانت ما عييتيش. وهنايا ابو جلال بدا كيسول الرائي شكون فيكرام حيت عرف ان روني هو اللي صفى الرجال ديالو. وهنا فيكرام خاف لا يقتل شي واحد اخر وسلم راسو، قال لي انا هو المضعبل او انت غنزل يدي كمسخوط. وهنايا فيكرام غوت الخو كيف ما كيدير ديما. روني كنقول لكم هرس الدجاج ونقز في الارض. وفي هاد الوقيته روني كيشوف واش خوه بخير. وملي سالوا الهضره ديالهم بغى ابو جلال يدير معاه واحد الاتفاق، قال ليه دي خوك من هنا وسير. رد عليه روني قال ليه جيت غادي ندي معايا كلشي. ابو جلال كنقول لكم تلقاهم يمشي، ولكن هما خارجين روني سمع صوت سيا ويبغى يرجع لعندها، ولكن شبكوا فيه بالعصا. كنقول لكم حبسوا سيا وفيكرام في واحد القفز. شويه جا ابو جلال وعطى روني بواحد الحديده. فيكرام شاف خوه كيموت هو يخرج لعنده، هز واحد الحجره واللي وصل لعنده كنقول لك كيصفيها ليه. في الاخير هز ابو جلال ودفعوا على واحد الحديده، حل على سيا وجات لعنده، ولكن روني ما كانش كيرد عليهم. شويه خرج لهم ابو جلال ومع بغى يضربهم غادي يقتلوا روني. وفهمت السطا، ترى هاد الهنود تيعرفوا يمثلوا. المهم حيد حتى لهنا كيكون سال الفيلم ديالنا. ما تنساوش ديروا معكم شي لايك وشي كومونتير زوين وتابوناو فلاشين باش تكبر العائله ديالنا. المهم حيد نتلاقاو في الفيلم الجاي.